معطل بذكر الله والصلاة والسلام على رسول الله. خوتي خياتي، جسبر كو كاع راكم لاباس ومهنيين في ديالكم. اليوم جيت معكم بواحد الوصفة سهلة. الوصفة هذه واش فيها؟ toujours la farine, toujours on a besoin du sucre, les œufs c'est très important, un paquet de la levure chimique, l'extrait vanille والزيت تاع المائدة. وانا راح هاد الحلوى نعيطوا لها بساط الريح. بساط الريح هذه تاع الحلوى فيها الكونفيتور ابريكو، ماشي اي كونفيتور، تجوز غير بالكونفيتور ابريكو، سينو بالكونفيتور فريز ولا ما راحش تجوز لكم، ما راحش تجي شابه. هنا كيما راكم تشوفوا خوتي نبداو على بركه الله. هنا عندنا 3 حبيبات بيض، بسم الله. البيض تاعكم توجور كي تحبوا تخدموا الحلوى توجور خرجوهم واحد 15 دقيقه ولا 20 دقيقه يخرجوا من الفريجيدير باش تنجح لكم لا غوسيت. هنا نجيب الفول تاعي، ميلونجي ديجا. استنى نشوف لكم تشوفوا فيها دي فوا كي باسكو هكا راكم مليح، راني مليحه. نورمالمون سي بون. On a les œufs, ça y est, on n'a pas besoin. Voilà. هنا نخلط لي زي واحد هكذا 3 œufs. هوب الميلونج راسي. فوالا نديرو لي زي هكا ومن بعد هنا نحكم لو فيغ، اي فيغ عندك. انا راح نستعمل هذا، اي كاس، فنجال، ان بول، كيما تحبي نتيا. هنا نحكم لو فيغ تاعي نعمرو بالسكر، سكر تاع المائده، السكر تاع القهوه. فوالا السكر تاعي ما لازمش نعمرو باسكو السكر توجور باش يكون في عندكم توجور الكيله تاع السكر توجور تهبطوها، تهبطوا الكيله تاع ان دوا هكا صغيور، تهبطوه في شوفي انا نهبط شويه شوف، ما ديروش كيله. فوالا باش تنجح لكم الحلوى توجور كي يعطوكم كيله عرفوا ماشي ما تعمروش الكيله. شوفي ها ماشي كيما الزيت. دوك تشوفوا الزيت وميلونج هكا توجور. pas la peine batteur hein. نخدمو شويه لي بغا. تجيبو الاكستري فاني، هوب عينك ميزانك الاكستري فاني. تقدري ديري ان كويير ميم كبيره، تقدري ديريها قد ما ديري الاكستري فاني تجي الحلوه شابه. نحط شويه هنا نغلق السكر، جي با بيزون. هنا نحكم قلت لكم الزيت، صدقوني راح تجي ما شاء الله. اونجيري خدمناها بالزبده ماشي بالزيت. شوفوا باغ كونت هنايا الزيت، شوفوا الكيله نورمال، السكر اللي تنقصولو مي الزيت تقعد الكيله هي هاليك. ونخلط توجور. نصيحه المبتدئين ولا اللي يعرفوا يخدموا، طلعي موسكوتشو، طلعي كاك، واش طلعي الزيت توجور تمشي غير بالعقل. شغل كيما لا مايونيز، شتي لا مايونيز كي تجي ديريها فوالا هكداك الزيت. ما ترميش الزيت تجي غير سكر ويناه اون سون فو السكر، مي الزيت توجور خدمي به تطلع لك الحاجه شابه وتجيك مليحه. هادو هما النصائح.
لي كونساي تاع الويل يفو فير دوسمون غير دوسمون هكذا باش تخدميه بيان. فوالا ما حبيتش نكوبي لايف هكذا باش تشوفوا معايا دقيقه بدقيقه. كوبي لايف كي نكون نخدم فيهم. نوريكم دابور الخدمه كيفاش تجي. بلا ما نروحو لصال دو سبور. صال دو سبور غير في دارنا. شوفي ديري لا صال دو سبور في دارك، تخدمي لي بغا، تخدمي كلش. فوالا هداك اللي قعد نكبو كاع يديك. شوفو نقطرو ما نخليش فيه، ما نخليش فيه. زيد نضرب. بسم الله. سي بون. شوفوا هكا نزيد نطلقو شويه. فوالا هنا نحي لو باتور هذا تاعنا، لو فوي نحوه صاي ما نخدموش به. سي بون. اوب نجيب سباتول نخدمو بلا سباتول. دوك هنا نحكمو الفرينه. دوك هنا تقولوا لي الفرينه كيفاش تكيليها، لازم نعطيكم القيس هكذا باش نكونوا داكوغ، باسكو انا نقدر نرمي برك وانا نعطي اللي يحبوا يخدموها. بزاف عندي اللي يشوفوا القناه تاعي ويحبوا يخدموا كيما اسيا، كل حاجه تشوفها عندي لا فيغيتي تخدمها. صافي هنا ندير لها القيس باش هكذا. انا درت ان فيغ ديجا. دخل مليح الفرينه. تحكمي لو بابي تاع لا ليفير شيميك. فوالا هوب هنا نزيد ان فيغ. بسم الله. دو فيغ. فوالا دو فيغ. نزيد نعمر تخوازيام ونقولكم لا درت 3 ولا. فوالا ندير لا مواتشي ونشوف. هنا ندخل بيديا. توجور نقولكم بلي كي نبداو نخدموا الحلوى يدينا توجور نقيوهم. بص خرجت من الدوشه، كنت في لادوش. فوالا كي مسيت لقيت بلي نكملوا التخوازيام فيغ.
تعجنيش، شوفي ما تعجنيش غير باش تدخلي الفرينه، ماهيش عجينه بالاكو، تجي رطبه بصح ما تعجنيش. دوري برك غير بهادو غير بهادو كما نقولوا حنا، غير باليد بالتفارتين تاع اليدين، ما تعجنيش، ما راهوش خبز. انا نقول صاي، دوك نقول لكم لا صاي ولا لا. دابا واش راني نشوف، بسم الله، شوفوا نزيد لها شويه تسمى 3 فيغ وهكذا تحكموا. فوالا ورشه كيما نقولوا حنا، ديري لها 3 فيغ ورشيشه فرينه. هنا دوكا ديك انا نسلت يديا مليح ونعاود لكم. هنا كيما وليت لكم هاي لاباط تاعي، دوك تشوفوها. ها بسم الله، ما زدت لها والو، درت غير في البلون دو طرافاي، درت لا فارين هكذا مكانها. هاي دوك نوريكم كيفاش تجي المعه، حبيت نوري لكم. فوالا لو بلون دو طرافاي il faut la farine, il faut mettre la farine في البلون دو طرافاي. كيما انا دوك نزيد نرشلها هكا هذا، فوالا ونزيد نحطها في البلون دو طرافاي تاعي. واش نقول لكم اللي كاين واحد الشكايه، لي ساشي كيما ديروا لي في دو بريك، تلقاو واحد لي ساشي كاري هكذا، تخبوهم هكذا لازم باش الزيت ترطب. شوفي شوفوا كيفاش تجي، شوفي ما تجيش عاصيه، ما تجيش فيها تلعبي بها مي طريه. هنا انا راح نديرهم هاد الليمون، دوك نتيا عندك ليمون، انا واش عندي 4 سما نتعذب شويه في الطياب، مي بصح باش يجوني شبان، مش علي نتعذب في الطياب بصح يجوني شبان. شريت غير 4 وكي رحت باش نزيد نشري في زهري لقيتهم ما زادش، ما جابش منهم، قال لي نزيد نجيب ويعجبوني كي نخدمهم هكا. شوفي هنا بلا ما تكيلي لاباط تاعك بلا والو، تحكمي هكذا حربوش هكذا، فوالا تبلاطيه فوالا وتحطيه في ليمول تاعك، فوالا هكذا تحكمي يدك وديري لا فارين هنا كيما تحبي، تحكمي هكذا اليد اللي حتخدمي به ديري له لا فارين، اليد ديرها كيحه صبطي به بساط الريح، فوالا هكذا. شوفي نحي الزايد، عينك ميزانك، تنحي الزايد، ما تطلعيهم ما تغنفليهم ما والو. ها شوفي بعدا كي تدخلي لو بوس هذاك الكبير، شوفي كي تدخلي لو بوس الكبير باش تعطيك، فوالا نزيد نعاود معكم وحده. تحكمي لاباط فوالا بسم الله، تحكمي فوالا تحطيها تحليها شويه في الابره تاعك، ومن بعد تحكمي قلت لك لو بوس اللي تخدمي به. انا نخدم بلو غون بوس، انا نخدم بلاندس، فوالا انا نخدم بلاندس. فوالا تحكمي هكا ديري الفرينه، فوالا نحيها ومن بعد تزيدي تدخلي هكذا. ونعاود لكم هنا كيما قلت لكم فوالا وريت معكم زوج وقيله وحده ولا زوج غابر با. هنا ما ديروهم لا بفرشيطه لا تبيكيوهم لا والو. هنا نزيد نقص شويه نشوف فيها بزاف عاليه، قلت لكم عينكم ميزانكم. هنا واش نديرو نحكموا الكونفيتور، قلت لكم تخدم بالكونفيتور ابريكو، تحكمي ان كويير، فوالا تحكمي ان كويير وتشوفي ان كويير يدمي باغ اكزومبل. نعطي ميم الكونفيتور شحال ديري ان كويير يدمي، فوالا تعمريهم هكا كويير يدمي. دوك ندير لكم ميم تاع الشيكولا، فوالا اللي يحب ولادو ما يحبش الكونفيتور
تقدري تغومبلاسيها بالشيكولا النيتيلا. هنا نقص باسكو ويجي الكونفيتور مرحي، ما يجيش فيه حبيبات ولا. هنا تحكمي السكرفاج كيما راكي تشوفي معايا، تحكمي السكرفاج، تحكمي لاباط هذيك نحيتها منا. شوفي واش ديري لها، شوفي تزيدي لها لا فارين. شوفي هنا اون بوزوان د لاباط فوالا شويه باش تشد روحها، باش كي نرميها في السكرفاج تعطيني نتيجه. شوفي تحكمي ديري هكذا كيما الفرماج. شوفي هي واش تعطيك. شوفي هكذا السكرفاج هذا، السكرفاج ماشي الصغير، بلاكو تغطو السكرفاج هذا الكبير. شوفي واش تخرج لك الله يبارك. هنا نحكمهم. شدت لي نو نعاودها، شدت هذا فوق هذا، حبيتهمش هكذا، شدت نعاودهم هنايا. فوالا نوريكم لكم هكا في تبسي باش هكذا تشوفوا. وانا نقول في باسكو شدت لي في العجينه فوق هذا. راح نحبس لا ماشين راهي تعيط. هنا تحكموا ديريكت. شوفوا ها تحكموا وطلي كيفاش راهو يتعمر، ما تعمريهاش بزاف. فوالا هاي نزيدو الدوزيام تروزيام. شوفي فوالا اوب ستوب ما تعمريش. فوالا نزيدو الكاتريام نحطها هنا باسكو ما لصقتش هذيا. فوالا تجبدي الخيوط هذوك تلصقيهم غير بشويه. فوالا نكتفي بهذا انا. فوالا شوفي احطهم نطيبهم 180 دوغري تاع لا تمبيراتور. الفوغ تاعي راهو يسخن راهو داير حاله. ندخلهم ونعاود لكم. هيا كيما راكم تشوفوا راح ندير بنيتيلا. قلت لكم ديروا كيما تحبوا. هنا واش باش نوريكم على خطره باش ما نقعدش نوريكم من بعد. هنا كي تكملوهم شوفوا ديروا لهم سكر كلاسي. هاولي كيفاش يديروا الشكل النهائي تاع هاد لي طارت. هنا دوكا راح ندير معكم لا موتشي تاع حندير 6 حبات ولا باسكو غير باش نوريكم. انا هاكيك بسم الله بزاف الله يبارك لك والخير. ديري هكذا في الميليو اوب في الميليو اي اوب في الميليو في بلاصه شويه. فوالا في بلاصه الكونفيتور on va faire بسم الله نمسحها. فوالا نمسح يديا. هذا تحكمي لاباط تاعك قلت لك توجور. فوالا هكذا هوب ما تزيديش هوب كوني رابيد في لاباط. هي تذوب تذوب داخل تذوب لا شوكولا. زيد هنا شويه واللي طاحت نزكمها. فوالا اللي ماشي معمره نزيد نعمر. فوالا باسكو دوك طيح دوك تذوب الشوكولا. فوالا هادو درتهم حبيبات لي زونفون ما يحبوش ياكلوا الكونفيتور. تقدروا تبدلوا الكونفيتور على بها وريت لكم. تقدروا ديروا الكونفيتور بنيتيلا. ها تعمريهم هكا كيما عمرتي الاخرين. ندخلهم للفوق ونعاود لكم كيما راكم تشوفوا. هاوليك هايليك هذه كاع يديك درتها كونفيتور وهذه درتها بنيتيلا. قلت لكم اللي ما يحبوش ياكلوا الكونفيتور تقدري تغومبلاسي لولادك
نيتيلا. خواتاتي خياتي، هذه هي القاعده تاع صابفيفي. هنايا رايحه، شوفوا نضرب لكم حبيبه، شوفوا كيش تتحل مالغري بالزيت، بصح شوفوها، شوفوها بالزيت بصح شوفوا تتفتت في الفم، تذوب في الفم، هي تفتت تذوب في الفم. شوفوا شحال تجي شابه. فوالا هذه هي، هذا هو. نقول لكم خوتي خياتي، ابوني ولايكي وبارطاجي صابفيفي توجور راهي هنايا تعطيكم دي روسيت. دي فوا نغيب عليكم ونقول لكم سمحوا لي، دي فوا نكون مريضه، سمحوا لي نقول لكم يلا بارطاجي وديروا بوش لوغاي. قلت لكم باللي القناه تاع خير لازم نكونوا بزاف الناس اللي دير الخير. انا نسمع الناس، انا ندير الخير وانا ندير هكذا وانا ندير، كي تلحق باش تعاونك في الخير ما تلقيهاش، تلقي غير بلا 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 بلا. شبعنا بلا بلا. نقول لكم باللي حتى باش يربحوا حسنه بينهم بين ربي سبحانه، كاين ناس لا يستر فيهم غير مظاهر. تصيبيها ضربت لك جلباب بصح الصلاه يجيب ربي. ما نهضوش بزاف، نقول لكم برك لايكي وابوني وبارطاجي صافي في تجيب لكم غير جديد كيما هكذا، حلوه جديده. هيا هذه هي، باي باي.